الجماعه، ça va؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا الف خير وتمنى تشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد ان شاء الله. على شنو؟ على هاد الطوموبيل اللي كتشوفوا دابا، طوموبيل جديده. المهم بقاو معنا نوريكم هاد الطوموبيل، سميتها جيتور، وراها دابا ترند في قطر وفي الخليج كامل، حتى في الامارات، حتى في السعوديه. مع الملكيه، الامراء، كلشي. لا، ما شاء الله، حتى الشيوخ كيشريوها، حتى كلشي كيشريها، ما شاء الله. المهم بقاو معايا نسوقوا نعطيكم معلومات اكثر عليها. يلا بسم الله، بسم الله، خليكم معايا. وإن من الحجارة انه مستحيل مشى اذا ما درتيش صمطه. يا safety زايد. safety بطريقة زعما ما شاء الله ما شاء الله، لانه صراحة كتميز toutes les options، يعني ما شاء الله من safety، من حتى من هاد كاملي. ايوا صورنا فيديو على مزينات وكلشي، في الاخر للاسف لقينا راسنا ما كنصور والو. ما كنقولوا محمد على جيتو ولا؟ الجيتور فيها مواصفات، عدة مواصفات، فيها full safety. ثانيا الكاميرات ديالها والشاشة واضحة، وفيها عدد كاميرات كبير، تقريبا من 6 إلى 7 كاميرات. ايوا المهم هادشي اللي كاين، بقى معنا. دابا غنمشي نديرو شي تاع البترول، هادشي اللي كاين. حنا دابا جينا الوقود، هادي هي المحطة معروفة في قطر والله، اللي هي وقود ديال من هاد المحطة؟ ديال الحكومة، ديال الوقود. ديال الحكومة. حكومية هذه المحطة. ايوا اش بغيت نقول لكم، راه الفيديو الاول دعيت وقلت الله يسهل على اي وحده كتمنى ان شاء الله شي طوموبيل، كتمنى شي دار، كتمنى اي حاجه. الله يسر عليكم، الله يسر لكم في اللي كتمناو يا ربي، والله يحقق لكم امانيكم. انت سكتي اللكزس، ايش رايك؟ هذه ارهف من اللكزس في السواقة، اخف؟ لا، بالنسبة لي انا صراحة هذه احسن. ليش؟ كمبتدئه في السواقة وتيدي صراحة كتحسها ملمومه ومجموعة يعني، وحتى هذا ال volant اريح من ديال اللكزس، صح؟ اللكزس اكبر. اي، لكزس ما شاء الله فخمة وكبيره، لكزس صغير. ايوا هادشي اللي كاين، الله يعطينا شر، استغفر. يعطينا خير ويكفينا شر. الله يعطينا خير ويكفينا الشر. يا الناس دابا غندير لكم tour طوموبيل شي تحت ديالها كان cute. المهم هذه الطوموبيله من داخل، هنا حاطين لك الثلاجة تتبرد، هذه مثلا الواحد في السفر. البنات خرجت لكم فيديو هنايا، شوفوا راه مشات بيا الايام وجات هذه، قلت لكم بلاصة ديال الثلاجه. يلا غنكمل فيديو ديال الطوموبيل. صافي، فيها واحد l'astuce زوينة اللي هي ولا دابا في الطوموبيلات ديال دابا كتحطي التليفون هنا كيتشارجا automatiquement. بلاش نوريكم، ها هو بدا كيتشارجا. والجهة الاخرى كتحطي فيها ديال الخيط، كيحطوه لك من هنايا، كاين USB وكاين type C. صافي نفس الحاجة كيكونوا مجورات هنايا. كاينه هذيك اللور تنوريها لكم هنايا، حط ليه ديال النضيضرات بحال محمد كاع دقيقة كتحطي فيها نضيضرات، normalement كتكون هنايا هذيك، لا هما ما حطوهاش تما. صافي هذه هي المراية ديالها. المهم بلا ما تشوفوا حالتي، مازال ما حيدتش ليها صراحة الميكات، ولكن ان شاء الله غنحيدوهم. كاين عاوتاني واحد القضية ما عرفتش الصراحة مازال ما عرفناش لها حنايا، ديال انه كتشوفي الفيديو اللي كيكون عندك ديال اليوتيوب، شي فيديو ديال شي موسيقى ولا شي حاجة كتشوفيه في الشاشه، ولكن مازال ما عرفناش نركبوها. والبنات هذه كاينه بحال ليكزيس اللي كانت عندنا في الاول، نفس ال partie، غير هذه كتوركي هنا كتحل، كتحطي الكيسات ديالك هنا. صراحة زوينه، تقنية مريحه. ومن هنا كاين type C عاوتاني وكاين ال USB على حساب chargeur ديالك. هذا هو اللوي اللي خدينا فيها، خدينا من الداخل في الكراكي ومن برا من هذاك اللون غادي ال gris، ما بين ال gris ما بين الازرق. تنوريه لكم. عرفتي البنات عاوتاني من اللور غير كتوركي كيتحل راسو، شفتوا؟ والباب ديالو كيتحل بحال هكا، ما كيتحلش بطريقة اخرى. ايوا المهم البنات هادشي درت معكم tour جيتور والله الا. المهم دابا جينا للمول ديال قطر، ما شاء الله زوين كبير ان شاء الله، فيه السينما، فيه كل شيء، كاين حدا حتى اوتيل بالنسبة للناس السياح. المهم يلا. في كذي style يشبه هذا. ايوه في موراكو مول. منارة مول. موراكو مول، منارة ولا ما ادري والله. الناس ما شاء الله عامر اليوم week-end، داكشي علاش. نقول غنمشي لهذا جبت رمان هذا اللي هنا الحين. تلو. جربت هاد العباية هادي، شفتها في المانكا عجبتني. انا اخترت لها. اول وحده شفتها اصلا، كانت زوينة، كتسديها بحال ما هكا وصافي كتخليها. هادي اختي ال S تخيلوا، ولكن واسعة، تعجبتني حتى هادي. زوينه. فراشه هادو الا كنتي غتعشي مع البنات وصافي في الدار. شوفوا البنات هاد l'ensemble هذا. لا البنات، ما عجبتنيش. ها هو صراحة زوينه، ما بيعش، ولكن ماشي style اللي تخيلت انا. جينا هنايا المطعم دبس رمان. هذا المساعد الرسمي هذا. ما يمكنش ناكلوا شي حاجة بلا مع خبز fraîche. هما اللي ما عندهمش شنو يشربوا، حنا ما نقدروش ندوزو شي حاجة بلا مناضه. French fries، مشاوي. مسوي قزاز. يا بالعافية علينا. مشكلة. نعم. المشكلة. نسينا واش طلبنا. هذه عرفتي شحال كبيره؟ هكاك راه الخبز ديالها رقيق. غنحاولوا ناكلوها ان شاء الله. شوفوا هذه جابوها لنا من عندهم. ايه البتال. This is ice cream or what is this? Cotton candy. Cotton. اه okay. هنايا هذه مهلبية وحاطين فيها هاد للاسف الشديد. القطن هذا بحال الصوفا، عرفتوها ديال السكر. يلا تهلاو فينا، بونس من عندهم وصافي. ما ادري، خلي يولي مو بدابلك. انا اللبناني الحين مو مرتاح له. ولكن ما عندي ما نقول. وصلنا الطوموبيل، يلا bye. هذا المول هذا بعيد شويه، وماشي بعيد بعيد، ولكن quand même كنجيش ليه بزاف.